Les moules تاع السيليكون هادو، عندنا nacré نتاع la marque Gold ولا la marque Font، هي ال Gold هي المخيره كامل، يكون يدير واحد 45,000، 50,000 هكا. البودره لهنا في les moules تاع السيليكون نمسحوهم كامل. البودره وحدها البنات، مانيش مخلطتهم، ماني مخلطتها حتى بحاجه. هي كي ديريها على السيليكون هي تركب وشغل راكي تبنتري فيها، بصح غير بالبودره. من بعد انا كي نذوب بالشوكولا هذه، الشوكولا البيضاء، شي حتى حاجه، نقصوا لها النار على حمام مائي، كي تذوب مليح فرغوها في السيليكون هكا. ومن بعد بال pinceau اللي عندكم، انا هذا ال pinceau عاود غسلته مليح من البودره تاع ال nacré هذاك، وفوت كامل هكا. ومن بعد نديها للمجمد، ديروها في المجمد البنات باه تجمد لكم بالخف. شوفوا 2 دقائق، 3 دقائق، دقيقه، تسيبوها بالخف جمدت وتقدروا نحي فيها. هاد مكاش بودره، ما كان حتى بودره في يدي ولا بودره في السيليكون، مكاش.